السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد بنجاوب فيه على سؤال مهم من الأسئلة اللي بتوصل لنا على منصاتنا على السوشيال ميديا. موضوعنا هو نجاح عملية غضاريف الأنف أو قرنيات الأنف. طيب ليه بنقول اوعوا تفتكروا؟ لازم تفتكروا حاجة مهمة جدا، فرق ما بين نسبة نجاح العملية ونسبة التحسن في العملية. لما بقول نسبة نجاح عملية يعني ممكن يبقى نجاحها جزء نجاح وجزء ما بتنجحش، لكن نقول نسبة التحسن دي بتبقى على حسب قد ايه العيان اتحسن من 100%. موضوعنا هنا مهم جدا الحقيقة، هو غضاريف الأنف أو قرنيات الأنف. طيب كتير جدا منا ما يعرفوش ان غضاريف الأنف ست غضاريف في كل فتحة من فتحات الأنف. الناس كلها عارفة ان الغضروف الأنف هو الغضروف اللي بتشوفه في المراية، أول لما بتحط ايدها بتقدر تلمسه جوه فتحة الأنف، وهو ده الحقيقة أكتر واحد ظاهر، هو الغضروف السفلي. أهمية غضروف الأنف إيه؟ زي ما بنقول أهمية غضروف الأنف هو غضاريف الأنف دي عبارة عن كربراتير دخول الهواء في الأنف، هي اللي بتنظم دخول الهواء داخل الأنف. بمعنى إن مثلا لو الهواء داخل سريع جدا، تخيلوا لو في مطبات صناعية موجودة، العربية وهي داخلة بتهدي. هو ده اللي بيحصل بالظبط في غضاريف الأنف. الهواء لما بيدخل بسرعة جدا جوه الأنف بتبتدي الغضاريف دي تنظم دخول الهواء عن طريق 3 مطبات صناعية اللي هم 3 غضاريف الأنف. دي حاجة. الحاجة التانية، الغضاريف مهمة جدا في الشتاء وفي الصيف، إن هي في الشتاء بتدفي الهواء، وفي الصيف بترطب وبتسقع الهواء، بحيث لما يدخل على القصبة الهوائية والرئة يبقى داخل بدرجة حرارة معقول. يبقى هي تكييف وهي كربراتير وهي منظم، مهمة جدا. طيب سؤال مهم جدا، هل تضخم الغضروف لازم يتشال؟ ده سؤال الحقيقة مهم جدا، لكن تخيلوا بقى إجابته على غير المتوقع. أبدا تضخم غضروف الأنف مش لازم نشيله. ليه؟ لأن كتير جدا من غضاريف الأنف أشوف غضروف أنف متضخم، ولكن هذا التضخم بيتماشى مع فتحة الأنف. يعني إيه بيتماشى؟ يعني تخيل مثلا أحد الأشخاص، مش هقول مرضى، أحد الأشخاص من ذوي، يعني نقول إيه، رياضيين، ممتلئ الجسم. هذا الامتلاء الجسم وجهه كبير جدا متضخم، وده شيء طبيعي، فعادة المناخير فتحات الأنف بتبقى كبيرة. طيب فتحات الأنف الكبيرة دي دخول الهواء فيها هيبقى بكميات كبيرة، فلازم يبقى فيه حاجة بتقلل، بلاش تقلل، تنظم دخول الهواء. عشان كده لو في غضاريف أنف متضخمة في شخص متناسب مع هذا التضخم، إذا غضاريف الأنف هنا دي مناسبة جدا وما بتعملش أي أعراض وما بتعملش أي مشاكل، ده بل بالعكس دي مناسبة جدا لهذا الشكل التكوين الجسماني لهذا الشخص. طيب امتى تستاهل غضاريف الأنف ان هي تستأصل جزء منها؟ اول حاجة لازم تعرفوا حضراتكم ان سبب التضخم غضاريف الأنف ما بيبقاش تضخم من الغضروف نفسه. تضخم الغضروف بيبقى تضخم ثانوي، يعني بسبب حاجة تانية. زي ايه؟ زي مثلا اعوجاج الحاجز الأنفي، زي وجود لحميات، زي وجود حساسية. كل الأسباب دي بتلخبط دخول الهواء، فهذا عدم انتظام دخول الهواء بيؤثر على الغضاريف وبيؤدي إلى أن الغضروف بيضخم. إذن الغضروف جزء من عملية وليس عملية أساسية بنعملها. طيب نرجع لسؤال تاني مهم، أو نرجع لسؤالنا الأساسي، هل لو تم استئصال جزء من الغضروف هل العملية بتنجح بنسبة 100% والهواء بيدخل وبينتظم والمريض بيتحسن؟ طبعا لو تم علاج السبب نمرة 1 واستئصال جزء من الغضروف نمرة 2 يبقى تحسن 100% والعيان بيتحسن 100%. طب السؤال اللي بعديه على طول، هل لو تم الاستئصال الغضروف فقط هل العيان بيتحسن؟ حقيقة في أغلب الأحيان لأ، لأن دايما السبب بيبقى لسه موجود. وهي دي إجابة السؤال، هل الغضروف بيرجع تاني؟ أيوة الغضروف بيرجع تاني في حالات استئصال الغضروف الجزئي فقط وليس استئصال السبب الأساسي. طيب سؤال تاني مهم، ايه مشاكل استئصال الغضروف؟ في مشاكل استئصال الغضاريف لو لم تستأصل بالطريقة السليمة.
وهي مثلا لو تم استئصال الغضروف كاملا بيحصل حاجة اسمها متلازمة الأنف الفارغة، ودي مشكلة كبيرة جدا في الأنف لما الغضروف بيستأصل بشبه كامل، وبتبقى مشكلة جدا ان احنا بنضطر ندي بخاخات وبندي حاجات ملينة ومرطبة للأنف الفارغة، الأنف الفارغة الناشفة دي. طيب احدث علاج لاستئصال غضروف الانف مفيش بقى النهارده بعد الكوبليشن. النهارده الكوبليشن ريحنا جدا، بنستأصل بيه جزء من غضروف الانف والعيان قاعد على الكرسي في اوضه الكشف ببنج موضعي وببساطه شديده جدا، والعمليه ما بتاخدش اكثر من دقائق بدون الم وبدون نزيف وبراحه تامه وكمان بدون فتيل، المشكله الكبيره اللي كانت بتواجهنا في كتير من عمليات الانف. يا رب يكون الموضوع النهارده افادكم ورفع لكم معلوماتكم الطبيه، ودايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي دكتور هشام ابراهيم.